اهلا وسهلا كبيدات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ نحبكم تكونوا على خير بخير. وانتم معايا في هذا الفيديو وغنصايب معكم كيكة وفي البلاد ان شاء الله الرحمن الرحيم. يلا وصلنا، ايوا سيخنا وقدينا كلشي وغنصايب كيكة. ضروري فين مشينا نصايبو كيكة ونصايبو ونعجنو الخبز. غنقول لكم شوفوا غسلت المواعين، المهم قديت كلشي وغنصايب كيكة وندير معكم داكشي نشوفوا كيفاش غتجيني كيكة في البلاد. صراحة كما درت ليها غتجيني زوينة، واخا غير نرونها بحال هكا ونخشيها في الفران تجي زوينة. واش من البلاد واش الفران ديال الغاز، صراحة تجيني فيها زوينة كيكة تما. وهذا هو الفيديو ديالي، غنشارك معكم ونخليكم مع الفيديو الحبايب. شوفي ودايره الحرشه ودايره كيكة. المهم ملي امشي للبلاد يكون فيا الحماس ديال خصني ندير، خصني نصايب كيكة ونصايب ونوجد. عرفتي علاش؟ حيت السرجم محلول وهذاك الضو ديال اللاصقه نتاع الداخل مشمشه ومهويه وتتقطع على الطبيعة. يمكن داكشي علاش خلينا باش نوض يكون فيا الحماس باش نوجد. جاي معايا بنات نصايب ديك المشاهدين، نصايب ديك البلاكارات تزيح باش يبقى ديال الروينه تما، وندخل داكشي كامل. تبان لكم ديك الساعة الكوزينة تبان لكم زوينة باش ملي نهبط نصور لتحت يبان داكشي خايب الصراحة والله. ودعيو معايا تكمل عليها ان شاء الله يفاد، ولا ولدي يكمل عليا، يكمل لي عليها ان شاء الله. دايما وليداتهم الله يسهل عليهم ويكملوا عليها شي كامل، اللي ما كملوش باهم يكملوه. وبقاو مع الفيديو. غنصايب معكم كيكة، واخا ديما تصايبها معكم، عاوتاني دابا غنصايبها في البلاد ملي جينا ما صايبناها. غنصايب معكم كيكة ونصايب الحرشه وغنشارك معكم النهار ديالي. عندي هنا شوية الحامض محكوك والحامضه معصره او ديال البلاد اختي. هذا زوين، شوفوا تبارك الله، شوف سبحان الله، حتى من ديك البابه ديالو من داخل مفروقه على ديال تما. وغندير جوج بيضات، وعندي كاس ديال سنيده، ما عندي لا طراب لا ماكينة هنا باش نطحن داكشي. غندير بهاد المغرفه هادي غتطلع كيكة واعرة. شوفوا وغندير كاس ديال الزيت، ما عامرش بزاف. كنخلط هاد الزيت هو الاول باش ما يبقاليش طالع من الفوق. شوفوا يدي كيفاش نهوا باش كيشي عليكم مرت لي. تبارك الله هنايا واخا بحال اللي طحنتيها. شوف. الحليب. قرعه الملحة، وغندير واحد قريصه الملحة. هنا هاد الملحة وهادشي هنا غنخليه باش ملي نجي نبقى ما نبقاش نقلب. وغندير الدقيق، ما عنديش الصفايه هنايا، غندير غير بحال هكا، هي الوحيدة اللي باقا ما جاتش ياك، هي الطحان. كلشي عندي هنا الا الطحانه ديال باش الا بغينا العصير ولا بحال كتصايب كيكة والصفايه، والحمد لله كلشي كاين. ها ما خرجنا للسوق، وما نجيبها من السوق. وغنبقى نخلط فيها حيت خاصني الوقت ليها باش نبقى نخلطها ونرجع معاكم. وهي المشاهدين ها الكيكه ديالي، هذه الطاوه مختلفة على هذيك اللي عندي، هذه كبيرة تبارك الله. هانتوما شوفوا كيفاش دايرة ليها الشوكولاطه، قطع لك كبيرة حيت باقا سخونة، غتبقى تفرتت ليا مع ما مطحوناش مزيان. هانتوما شتي قلتلكم غتبقى تفرتت حيت باقا سخونة. ماشي مشكل. هاي شي انا نقطع طريف حيت هذيك مع مزحمه اصلا باقا سخونة. شوفوا كيفاش جات المشاهدين، واخا تفرتت ماشي مشكل حيت باقا سخونة. نتوما عارفين كي كنبدا باقا سخونة ما تبغيش تقطع الا كانت زوينة، بدات تفرتت. وهذه هي الكيكه ديالي وصايبت حتى الحرشه وما هذاك، انا غنوريها لكم. ها الحرشه وها كيكة تبارك الله ما شاء الله، جات كيكة زوينة واخا تفرتت حيت باقا سخونة. غندوقها هي الاولى. ما فيها الحامض ديال البلاد والله حتى جات واعرة، غتعجبك فيها. وهذه هي الحرشه ديالنا، شوف تبارك الله كيفاش جات. هاي شوف، وهذا هو النهار ديالي غنشاركو معكم، وباقي نشارك معكم يعني النهار كامل على الصباح، غير الصبح هذا نشارك معكم النهار ديالي كامل. بقاو معايا الحبايب، تاريخ تاعكم عليا وما تمشيو فين، بقاو مع اختكم صافية. وها الغدا ديالنا، درنا طواجن ودرت الروز والمناضه، ودرت انا شوية ديال الدنجال فوق الطاجين، دابا حيدته في الطبسيل درته بوحدو. وهذا هو الغدا ديالنا، وهذا هو النهار ديالنا نشاركو معكم، وبقاو معايا ما تمشيو فين حتى نعاود نشوف شنو غندير، واللي درتها غنصورها معكم.